السلام عليكم اعزائي الكرام، وتحية وتقدير لكم. معكم نبيل، technicien متخصص في les cuisinières à système automatique. كما تشوف، هاد les cuisinières هذا كان فيه مشكل انه العافية ترجعوا بين ذلك. كاين مشكل انه العافية هنا تتقطع لنا. Premièrement ان كانت هنا تتحرق لنا العافية في اللاصقه تاع الزهر، وفيه le système la technologique، بحال مثلا عندنا هنا تخدم بالرخام، تسميو حنا ال résistance، وهنا le système automatique. كذلك عندنا في الفران التحتاني système الى اوتوماتيك. نجيو واحد شوية. ها هي العافية ديالو، la flamme زرقاء. كان المشكل انه تتقطع على la flamme، دابا راه مزيان على حقو وطريقو. كذلك هنا اجي ولدي، هنا واحد شوية نار ديالك، هو ناضي مزيان على حقو وطريقو. واللي بغى شي استشاره ولا شي خدمة مرحبا بكم معايا. يلا، السلام عليكم.